اهلا بالمبدعين، معاكم هبه من 33 لون. يا هلا بالمبدعين، معاكم هبه. النهارده هشارك معاكم هوايتي الجديده. كل فتره بيبقى ليا هوايه، بحب اجرب حاجات جديده واخرج بره منطقه الراحه بتاعتي والحاجات اللي انا عارفاها، وفي نفس الوقت اعمل حاجه تقدر تفيدني استخدمها. فدي مكونات هوايتي الجديده. شوف هتعرفوا ولا لا في اخر الفيديو. الخيوط دي اسمها خيوط كريستال، اللي بتلمع، بتبقى فتلتها رفيعه قوي قوي قوي. في كمان اللون ده، وفي اللون ده، في كذا لون منهم. كمان في اللي هي السلاسل دي، شوف عرفتوا ولا لا. وفي الخطاطيف والاقفال. اكيد حذرتوا انا قصدي على ايه. هوايتي الجديده اللي هي عمل الشنط زي كده، بيبقى الاطار فاضي خالص، او بيبقى اصلا الباترن ده موجود بس مش متقسم، وانا بقسمه وابدا اشتغل عليه. لما بيتقفل في حجم كمان بقى نونو خالص. الحجم النونو ده ممكن يعمل محفظة صغيرة، هي بتتقفل من الجناب كده، او انا هعمله جراب نضارة، وهشارك معاكم ازاي هعمل جراب النضارة كمان شوية. هوريكم واحدة انا عملتها. طبعا ممكن نستخدم اي خيط قطيفة، خيط سلسلة مكرمية، سلسلة اللي هو 2 ملي او 3 ملي، اللي هو زي ده بقى قطيفة. طبعا القطيفة طلع عيني شوية، لان عايز الشغل معاه بحذر، لان كل شوية يطلع الوبر بتاعه، واحنا بندخلها في المربعات دي اهي. الموديل ده من الشنط اتعلمته في ورشة في متحف جاير اندرسون. المتحف كان بيعرض ورش كل شهر، فانا شاركت في الورشة دي وتعلمت منه طريقة عمل الشنطة دي. بعد كده بقى بقيت ادخل على انستجرام، وادخل كمان على بنترست ويوتيوب، واشوف بقى موديلات مختلفة، وهبدأ اطبق موديل تاني. ولما خلص ان شاء الله هوريكم الموديل التاني. وبرضو اثناء التجربة لو تحبوا هبقى اشارك معاكم وانا بعمل الخطوات دي ازاي. طبعا